انا ننجح وانت تنجح، كاين مشكله؟ ما كاينش مشكله. انا وفقني الله وانت وفقك الله، كاين مشكله؟ ما كاينش مشكله. يعني ربي قادر يعطينا في زوج، يعطينا، خزائنه ملأى. علاه راك حاب فلان يفقر باش تتغنى انت؟ علاه حاب فلان يخسر باش تنجح انت؟ علاش راك حاب فلان يمرض باش انت تتمتع بصحتك؟ علاش راك حاب هكذا؟ علاه راك حاب تتمتع بخسارة الاخرين؟ هذا هو قابيل. قابيل هكذا كي شاف الاخر تقبل منه، ما قالوش ارحم بابك، انا شوف ما تقبلش ربي مني، عندي غلطه، كاينه غلطه، قول لي انت واش درت باش ربي يتقبل منك باش نمشي في طريقك. كان المفروض هذا هو الطريق. اذا الان شوفوا قصه ادم وابليس، قصه هابيل وقابيل، راهي تورينا وين كاين الغلطات. الغلطات هذوك اللي فيهم نسموهم احنا المنعرج الخطير. من تما زاغ قابيل، وكي قال انا خير منه ابليس، من تما زاغ ابليس. يعني كاين كلمات وكاين موقف تتخذهم انت في حياتك، هذوك هما اللي راح تفيري بهم، هذوك اللي راح تنحرف بهم. فلذلك الان قابيل واش قال؟ قال لا اقتلنك. وعلاش يا قابيل؟ هو dérangeاك، هو اللي خلاك ياك هو بينه وبين الله، تقبل ربي منه وانت.